الاخوان، السلام عليكم. نتمنى تكونوا كاملين بخير. في هذا الفيديو غادي ندير فيه التصحيح ديال ليكزيرسيس اللي شفتو في اول الفيديو كونسيرنو لو كورون التيرناتيف. الشيما اللي عندنا هي هذه، عندنا لا سورس 50 فولت بار 1 كيلو هرتز، 3 برانش ا فيها لا ريزيستانس لا بوبين كوندونساتور، ريزيستانس كوندونساتور، ريزيستانس بوبين. لا كيسيون الاولى عندنا calculer le courant et le déphasage de la branche AB. C'est le courant I1 et le déphasage I1. D'accord? Pour nous I1, on a la tension UAB égale à Z1 fois I1. Ah, donc I1 égale UAB sur Z1. UAB, on s'appelle Z1. يو ا بي عندنا داكوغ سي 50 فولت. بالنسبه لزد واحد باش نخرجوها ناخذوا ريبريزونطاسيون فيكتوريال في ار 1 في ال 1 موان في سي 1. عندنا هنايا يو ا بي داكوغ افيك. حنا انطلاقا من هاد لا ريبريزونطاسيون فيكتوريال عندنا يو ا بي ايغال لا راسين ديال اش ديال في ار او كاري بلس في ال موان في سي او كاري. داكوغ نديرو ابليكاسيون ديال كل رولاسيون من العلاقه ديالها. عندنا يو ا بي هي زد واحد اللي كنقلبوا عليها فوا اي واحد ايكال لا راسين ديال اش في ار سي ار واحد فوا اي واحد او كاري. داكوغ بلس هنايا عندنا اكس ال ان فوا اي ان موان اكس سي ان فوا اي ان او كاري. داكوغ كيف ما كتشوفوا هنايا نقدروا نسامبليفيو شنو باي واحد، غتبقى لينا زد واحد ايكال لا راسين ديال اش ديال ار واحد او كاري بلس اكس ال ان موان اكس سي ان او كاري. دونك شنو اللي مازال ناقصنا باش نحسبوا زد واحد؟ اكس ال ان مع اكس سي ان. لي رولاسيون ديالنا بطبيعه الحال هي عندنا اكس ال ان ايكال دو بي اف فوا ال ان ايكال دو بي اف. عندنا لا فريكونس 10 3 فوا ال ان. عندنا ال ان هي 100، ما ننساوش الوحده ميلي هنري، دونك 10 موان 3 غنلقاو تحسبوا هذه غادي تلقى في اكس ال واحد غادي تلقاو فيها 628.31. غنحسبوا اكس سي 1 ايكال هنا 1 سور دو بي اف سي واحد، دونك 1 سور ابليكاسيون نيميريك دو بي اف هي 10 3. بالنسبه لسي واحد عندنا في سي 1 ميكرو، دونك سي 10 موان 6 ايكال. الا حسبتوا هذه غادي تلقاو فيها 159.15. دونك كنحسبوا زد واحد ابليكاسيون نيميريك زد واحد دابا زد واحد ابليكاسيون نيميريك زد واحد ايكال لا راسين ديال اش ار كاري. عندنا ار دونك سي 560 كاري بلس اكس واحد دونك 628.31 موان 159.15 او كاري. دونك زيد واحد غادي تلقاو، حسبتو زيد واحد غادي تلقاو 730.55. دونك هنا نستنتجو اي واحد ايكال يو ا بي سور زيد واحد ابليكاسيون نيميريك. دونك يو ا بي عندنا 50 على 730.55 ايكال اي واحد. اللي حسبتوها تلقاو 68.44 ميلي امبير. هذا بالنسبه فيما يخص اي واحد. داكوغ لو ديفازاج، باش نخرجوا لو ديفازاج نرجعوا للشيما ديال ريبريزونطاسيون فيكتوريال. عندنا في واحد لو ديفازاج هو هذا. دونك الا حسبنا طونجونت في واحد شنو غنلقاو فيه؟ طونجونت في ايكال في ال 1 موان في سي 1 سور شنو؟ سور في ار 1. ابليكاسيون نحسبوا كل وحده بالعلاقه ديالها تعطينا اكس ال 1 اكس ال 1 فوا اي 1 موان اكس سي 1 فوا اي 1 سور شنو؟ في ار دونك سير ار 1 فوا اي 1. دونك كيف ما كتشوفوا كيف ما شفنا في الاولى، دونك هاد العلاقه ديال يو ا بي نقدروا نسامبليفيو بي. دونك هنايا نقدروا نسامبليفيو
باي واحد باش غادي تبقى لينا العلاقه ديال الديفازاج، غتبقى لينا XL1 موان XC1 سور R1. لابليكاسيون نيميريك غنخرجو من هنا في واحد اللي هي طونجونت موان 1 ديال XL1 موان XC1 داكور على R1. دونك ايكال لابليكاسيون نيميريك سي طونجونت موان 1 ديال XL1 حسبناه دونك 628 فاصلة 31 ناقص شنو XC1 هي 159 فاصلة 15 مقسوم على R1. حسبنا R1 عندنا ديجا كاينه 560. دونك الا حسبتو غادي تلقاو في الديفازاج 39.95 في واحد 39. ندوزو للسؤال الموالي. دونك لو كورون في جوج و لو ديفازاج بطبيعة الحال في جوج، نفس العلاقة اللي طبقنا في الأول. دونك غنحسبو بها اي جوج و ديفازاج في لا شارج او بيان لا برونش سي دي. عندنا اي سي دي ايكال زد جوج فوا اي جوج افيك او بيان دونك عندنا اي جوج نخرجو هنايا اي جوج ايكال اي سي دي سور كوا سور زد جوج افيك هنا افيك زد جوج ايكال الراسين ديالاش هنا عندي ريزيستونس كوندونساتور. دونك R جوج au carré moins X C جوج au carré avec عندي X C جوج نحسبوه X C جوج égale à 1 sur شنو PF C جوج. ابليكاسيون نيميريك عندي C جوج هي 10 ميكرو فاراد دونك 10 moins 6 دونك 1 sur عندي F هي 10 3 دونك sur 2 P 10 أس ديجا فوا 10 أس ناقص شنو 10 فوا 10 أس ناقص 6 10 فوا 10 أس ناقص 6. ابليكاسيون نيميريك إلا حسبتو إكس سي جوج غادي يعطيكم إكس سي جوج هي 15.91. دونك زيد جوج ابليكاسيون نيميريك ديال زيد جوج ابليكاسيون نيميريك تساوي لا راسين ديالاش تاخد جوج شحال 470 au carré زائد هنايا 15.91 au carré إيكال. إلا حسبتو زيد جوج غادي تلقاو زيد جوج هي 470.26. دونك هنا نستنتجو اي جوج اللي هي اي سي تي سور زيد جوج هي 50 على 470.26 إيكال. إلا حسبتو زيد جوج غادي تلقى في اي جوج يا ربي اي جوج هي 106.32 ميلي أمبير. داكوغ دابا ديفازاج كيف ما درنا في الأول ديفازاج في جوج هي طونجونت موان 1 ديال إكس سي جوج على ار جوج. ابليكاسيون نيميريك هي طونجونت موان 1 ديال عندنا إكس سي جوج هي هادي دونك 15.91 على ار جوج دونك جوج هي عندنا 470. دونك ديفازاج في جوج إلا حسبتو غادي تلقاو في جوج هي 1.92. هذا بالنسبة ل اي جوج و في جوج. بالنسبة لو كورون ندوزو لا برونش 3 لو كورون اي 3 اي لو ديفازاج اي 3 فبنفس لا ميثود غير هنا عندنا بطبيعة الحال بوبين عندي اي هنا اي او اف داكوغ اي او اف ايكالا زد 3 فوا اي 3 نستنتجو اي 3 ايكال اي او اف سور زد 3 افيك زد 3 هي لا راسين ديالاش
ديال R3 au carré plus XL3 au carré. Avec هنا غنحسبو XL3 هي 2PF fois L3. Application numérique L3 هي 30 ملي هنايا. دونك سي 2P 10 3 fois 30 10 moins 3. داكوغ بويسك عندي الملي هنا لي ابليكاسيون نيميريك XL3 غادي تلقاو فيها XL3 إيكالا 188.49. دونك كنحسبو زد 3 هي كيف ما يعني العلاقة الأولى ديالها هي R3 أو كاري 820 أو كاري بلس هي حسبنا هادي 188.49 أو كاري. أبليكاسيون نيميريك غادي تلقى زد 3 تلقاو فيها 841.49. دونك بقات لنا دابا نحسبو نستنتجو اي 3 اللي هي اي اف سور زد 3 ايكال شنو؟ ايكال 50 فولت على 841.43 اوم. الا حسبتو هادي غادي تلقاو في اي 3 56.42 ملي امبير. هنا بالنسبه ل E3 هذا بالنسبه ل E3. ندوزو دابا لو ديفازاج في 3